السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ باذن الله النهارده في الانفكشن كنترول كورس هناخد مع بعض موضوع مهم هو الكوف اتيكيت under supervision of بروف دكتور اماني شيب. ايه هي الاوتلاين اللي معانا النهارده؟ هنتكلم عن introduction definition importance of الكوف etiquette according to CDC guidelines good cough and sneeze etiquette step according to NHS objective are to determine. Introduction to cough and sneeze etiquette. Cough and sneeze etiquette refer to simple hygiene practice everybody can take to prevent passing on respiratory infection like cold and flu to other people. يعني ايه الكلام ده؟ يعني الكوف اتيكيت ده المفروض هو اجراءات بسيطة للنظافة الشخصية، المفروض كل شخص ان هو يحافظ عليها بحيث ان هو يمنع الانفكشن ان هي تتنقل للآخرين. خصوصا امتى؟ This is especially important that people who are sick with cold or flu practice good cough and sneeze etiquette. However, infection like cold and flu can be transmitted even before symptom like sore throat and cough let you know you are sick. يعني بمعنى انه خصوصا قبل ما انا ممكن يكون عندي برد، عندي دور انفلونزا وانا مش عارف ان انا مصاب، فبالتالي انا ممكن انقل الاعراض، فلازم علشان كده افضل احافظ على الكاف اتيكيت سواء انا شخص سليم سواء انا شخص مصاب بحيث ان انا امنع ان انا انقل الانفكشن للاخرين. Definition of cough etiquette. Cough etiquette is a series of action to take if the person is coughing or sneezing which are designed to reduce the spread of respiratory illness to others. بين الآداب السعال ديت هي عبارة عن مجموعة من الإجراءات المصممة إن الشخص المفروض يمشي عليها أو يتبعها عند الكحة أو السعال أو العطس بحيث إن هو يقلل spread of respiratory illness to others. لو جينا شفنا هنا في السلايد دي بتوضح لنا ايه هي الكاف اتيكيت بصورة مبسطة، زي كاف all sneeze into your arm use a tissue then throw away wash hands cover mouth and nose when coughing or sneezing dispose of tissue after use hand washing with water and soap wear a mask if you are coughing or sneezing. طيب ايه أهمية الكاف اتيكيت؟ هل هو ليه أهمية؟ بنقول importance of cough and sneeze etiquette. Cold and flu have the ability to spread easily via transmission of the germs through the air carried on droplets. These droplets contain cold and flu particles that can cause infection if they enter another person's respiratory tract when they come into contact with their nose. بمعنى إن البرد أو السعال أو البرد والإنفلونزا وفي أمراض معينة لديها القابلية إن هي تنقل الميكروبات عن طريق الهواء الرذاذ المتطاير، فعلشان كده أنا لازم أحافظ على الاتيكيت بتاع الكف الآداب السعال بحيث إن أنا أمنع الانفكشن from transmission to other. The droplets released during coughing or sneezing may be inhaled or they may land on person's hand or hand surface where the virus particle can survive for hours. بمعنى إن الدروبلت الرذاذ المتطاير ده عند الكحة أو العطس ينشط بواسطة الآخرين، ممكن كمان الرذاذ ده يقع على إيدي على أي سطح، فبالتالي هو بقدر لو نقلت إيدي لو حطيت إيدي على وشي فبالتالي بالشكل ده ممكن الانفكشن تتنقل ليا أو لغيري. If a person touches contaminated surface زي ما قلنا the virus particles may be transmitted to their hands. If a person touches their face with contaminated hands they may cause infection. According to CDC, hygiene etiquette involves practices that prevent the spread of illness and disease.
A critical time to practice good hygiene etiquette is when you are sick, especially when coughing or sneezing. يعني ايه؟ يعني ان الهيجين etiquette آداب السؤال دي بتشمل الممارسات اللي انا ممكن ان انا امنع بيها المرض، وخصوصا critical time الوقت الحرج اللي انا المفروض اتبع فيه الجود هايجين etiquette هو لما انا اكون sick مصاب، لما اكون انا تعبان، وخصوصا ان وانا تعبان انا ممكن انقل الانفكشن عن طريق الدروبلت للاخرين. الانفكشن ممكن تتنقل من خلال، خصوصا لو انا مريض مثلا زي الويبنج كوف، سؤال يديكي عندي severe acute respiratory syndrome are spread by coughing or sneezing. لو انا كحة او العطس unclean hands، ايديا مش نظيفة، حطيتها على وشي، حطيتها على اسطح وجي غيري مسكها. touching your face after touching contaminated object، touching object after contaminating your hands. Many disease and conditions spread by not washing hands with soap and clean running water. If clean running water is not accessible as common in many parts of the world, use soap and available water. If soap and water are not available, use alcohol based hand. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ان انا المفروض ان معظم الامراض، وفي امراض كتير بتنتشر عن طريق عدم غسل الايدي بشكل صحيح. انا لازم اغسل ايديا تحت الصوب والراننج ووتر. طب لو مفيش عندي راننج ووتر ببدأ ان انا استخدم الافيلابل ووتر. طب لو مفيش، على الاقل ان انا المفروض اغسل ايديا باستخدام الكحول اتليست يكون 60% to clean my hands. بعد كده بيقول لي cough etiquette is especially important for infection control measure in a healthcare setting such as emergency department, doctor office and clinic. More information on respiratory hygiene and cough etiquette in a healthcare setting might be found on CDC seasonal flu bags. يعني ايه؟ يعني الكاف اتيكيت ده مهم ان انا استعمله واحافظ على اجراءاته، وخصوصا في اماكن الوقاية الصحية او الاماكن الصحية اللي بتقدم خدمة للاخرين زي الامرجنسي ديبارتمنت والدكتور اوفيس وغيرها، لان دي اقصى الاماكن عرضة ان هي تنقل انفكشن من شخص لاخر. اللي انا اقدر، ايه بقى اللي اقدر اعمله بحيث ان انا اعمل ستوب للسبريد اوف ذا جيرمز؟ to help stop the spread of the germs لازم انا احافظ على ايه؟ اول حاجة cover your mouth and nose with tissue when you coughing and sneezing. بننصح الشخص اللي هو هيكح او هيعطس ان هو يغطي الماوس والنوز. تاني حاجة put use the tissue in الوست basket، بمعنى انا خلاص استخدمت التيشو فببدأ اتخلص منها في الباسكت. If you don't have a tissue, cough or sneeze into your upper sleeve, not your hands. لو انا مش معايا، مش متاح قدامي الوقت تيشو، ببدأ ان انا استخدم الابر سليف not my hands، لان بحاول ان انا استخدم الكمي من فوق بحيث ان انا ابعد عن ايديا، لان ايديا ممكن انقلها من مكان لاخر فتنقل الانفكشن. Remember to wash your hands after coughing or sneezing. بعد ما انا يحصل كوفينج او سنيزنج لازم ان انا بشكل ضروري اغسل ايديا بعدهم بشكل مباشر. wash with soap and water، طبعا زي ما قلنا لازم اعمل هاند واشنج بصوب and water. keeping the hands clean through improved hand hygiene is one of the most important steps we can take to avoid getting sick and spread germs to others. هاند واشنج بنقول هنا ان هو مش بس بيمنع ان انا يجيلي الانفكشن، لا هو بيمنعني كمان ان انا احافظ على صحتي، وبيمنعني ان انا انشر الجيرمز تو الاذر، انشر الميكروبات للاخرين. avoiding cross contact with people who are sick. النقطة دي مهمة، بيقول لي لو في اشخاص مصابين في المكان انا بتجنب الكروس كونتاكت. if you are ill you should try to distance yourself from others so you don't spread your germs. لو انا شخص مصاب او حاجة لازم ان انا احافظ على مسافة كافية تكون بيني وبين الاخرين. distancing include staying home from work or school when possible. الديستانس او ان انا اعمل avoid للكروس كونتاكت ده بيشمل ان انا ممكن لو انا مصاب اشتغل من البيت زي ما بيحصل دلوقتي في ايام الحظر الصحي،
بحيث ان انا امنع الانفكشن للاخرين او ان انا امنع ان انا اخد انفكشن من الاخرين. لو قلنا بقى الجود كوف اند سنيز اتيكيت ستيب، الخطوات اللي انا بمشي عليها زي ايه بقى؟ Good cough and sneeze etiquette involve taking a step to minimize likelihood that someone else will catch your cold or flu when you cough or sneeze. There are many simple measures you can take. ايه هي بقى الميجر اللي انا ممكن استخدمها بحيث ان هي تمنع لي spread of الانفكشن او الانفكشن transmission؟ هنعرف مع بعض دلوقتي. بقى نمسك كل جزئية ونقول ايه فيها، ايه الحاجات المتعلقة بها. بمعنى cover cough and sneeze. أول حاجة cover your mouth and nose every time you cough or sneeze. كل مرة أنا هيحصل فيها cough or sneeze لازم إن أنا أغطي الماوس. use a disposable tissue to cover your mouth or nose if possible. يعني لازم إن أنا أستخدم تشو يكون إن هي بتستخدم لمرة واحدة وأبدأ أتخلص منها على قد ما اقدر بعد الاستعمال. if cough or sneaks up on you and no tissue is available, cough or sneeze into your upper sleeve. This prevent your hands becoming contaminated with cold or flu viruses. Dispose of clean contaminated products immediately. Dispose of single-use tissue immediately after you cough or sneeze. Try to ensure a waste bin is available so that tissue can be disposed. بمعنى ان انا المفروض اتخلص من اي تيشو، اي contaminated product في الحال. المفروض ان انا استخدم single use tissue، استخدم disposable tissue، اتاكد ان انا عندي waste basket في المكان متاح عندي. بيقول لي if you are in bed with flu put a bin beside your bed. لو انا نايم في السرير وانا عندي انفلونزا لازم ان انا يكون في باسكت جنب السرير so you don't have to get up through your contaminated tissue، بحيث ان انا ما اقومش من مكاني ان انا اقوم عشان ارمي المناديل، فبالتالي ممكن ان انا انشر العدوى من مكان لاخر. if there is no bin use a plastic bag to store contaminated tissue until a bin is available. طب انا لو مش متاح عندي باسكت جنب السرير فانا ممكن ان انا استخدم بلاستيك باج بحيث ان انا امنع prevent الانفكشن لو انا قمت من مكاني بحيث ارميها. if you cough or sneeze onto a hard surface write a risk or telephone clean it immediately. طيب لو حصل بقى وانا عملت كوف او سنيز وجي جه رذاذ متطاير على التليفون على الديسك، بيقول لي ان انا لازم انضفها في الحال باستخدام ايه؟ باستخدام disinfectant web to remove الكورد and الفلو جيرمز. clean الاريا contaminated connect by the patient with 70% الكحول. اي اريا يحصل بها contamination من البيشنت، اي اريا لازم ان انا ابدا اعمل لها disinfectant، ابدا ان انا اطهرها باستخدام 70% الكحول. ensure your hands is hygienically cleaned. لازم ان انا اتاكد بشكل مستمر وفي معظم الاوقات ان ايديا نظيفه بشكل كويس. طبعا زي ما قلنا اهميه الهاند واشنج، فبنقول ازاي بقى wash your hands in details. بيقول ان انا لازم wash your hands with soap and water for at least 15 ل 20 سكند. اغسل ايديا بالماء والصابون بشكل مستمر، لازم ان انا فترة الغسيل ما تقلش عن من 15 ل 20 ثانية. every time you cough or sneeze. بعد كل مرة يحصل فيها cough او sneeze المفروض ان انا اغسل ايديا بفتره ما تقلش عن 15 ل 20 ثانيه. wash your hands every time you touch. اي مره انا المس contaminated object لازم ان انا اعمل hand washing. if the soap and water is not available. لو زي ما قلنا لو الماء والصابون مش متاح ببدا في الحاله دي استخدم الكحول based hand products اللي هي على الاقل الكحول ما يقلش عن 70% الكحول. This product are also effective in removing cold and flu germs from contaminated hands. avoid touching the face. ليه المفروض انا اعمل avoid touching the face؟ بيقول avoid touching your face with your hands especially if you know they are contaminated. For example if you have just wiped your sick
تشايلد نوز. لازم ان انا اتجنب ان انا المس وشي، وخصوصا لو انا عارف ان ايديا مش نظيفه او ايديا ملوثه بشيء ما. touching the face allow the cold and the flu virus to enter mucous membrane of the nose and the eye and cause infection. لو انا لمست وشي بايديا اللي هي مش نظيفه، اللي هي contaminated، في الحاله ديت انا ممكن ان انا بدخل الفيروس للميوكس ممبرين بتاع النوز والاي، وفي الحاله دي بتبدا تسبب الانفكشن عندي. بنقول بعد كده ايه هي الفلو سيمتوم may include. الفلو سيمتوم ممكن انا كشخص مش عارف ان انا مصاب او مش عارف ان انا عندي فلو او كولد، طب في شويه اعراض المفروض انا اخد بالي منها بتدلني ان انا ممكن يكون عندي انفكشن، زي فيفر، sore body ache and chills, cough, difficulty breathing, runny or stuffy nose, headache, fatigue, sometimes diarrhea. avoid close contact with other. حاجة تانية مهمة ان انا لازم اتجنب الكلوز كونتاكت with other، خصوصا لو انا لو انا شخص مصاب او الاخرين هم اللي عندهم الانفكشن. stay away from work, school and other busy places as much as possible when you have illness like cold or flu which causes coughing or sneezing. بيقولي ان انا لازم افضل بعيد عن الاماكن المزدحمة، سواء كانت المدرسة سواء كان الشغل بتاعي، على قد ما اقدر، خصوصا لو انا عندي اعراض زي الانفلونزا زي البرد زي اي ديزيز تاني ممكن ان انا احتمالية ان انا انقله للاخرين. if you need to go to work or other busy places avoid close contact with other, for example by not shaking hands and standing at least 1 meter away. طب انا لو مضطر في حالة ما ان انا اروح للشغل او اروح لمكان مزدحم، في حاجات لازم ان انا احافظ عليها. اول حاجة ان انا اتجنب الكلوز كونتاكت with other، اتجنب المصافحة عن طريق الايد، على الاقل يكون بيني وبين الاخرين مسافة 1 متر. ويرنج ماسك من الحاجات المهمة برضو ان انا ممكن احتاجها، ان انا لازم اعمل ويرنج ماسك امتى؟ بيقول لي limit the patient movement if transport is necessary. mask the patient all staff involved in transport should be in full personal protective equipment. لو لازم الشخص المصاب عندي في المكان في المستشفى، انا زي ان انا ممكن احطه في العزل، ان انا ببدا اعمل له ليميت للموفمنت. طب لو ان هو النقل ان هو يتنقل من مكانه ودي حاجه مهمه، انا لازم اعمل ايه؟ لازم استخدم اجراءات وقائيه، ان هو بقى بنصحه ان هو يعمل ويرنج ماسك. اي الاستاف اللي عندي بستخدمهم ان هم بنصحهم ان هم يستعملوا فول بيرسونال بروتكتيف equipment. if the person has a cold and or flu and visit the healthcare facility or doctor room, he may be asked to wait in separate room and to wear a mask in order to protect others. لو هو بقى شخص شخص مصاب وعنده برد، عنده انفلونزا، عنده اي مرض ان هو ممكن احتمالية ينقله للآخرين، وجاي ان هو مثلا يكشف عن دكتور، فانا ببدا ان انا اقعده في اوضه منفصله وانصحه ان هو واديله ان هو يستخدم ماسك، بحيث ان هو يحمي الاخرين ويحمي نفسه ان هو يحصل له اي مضاعفات. according to بقى NHS National Service Scotland specific objective are to determine. اول حاجه what is meant by cough etiquette and respiratory hygiene. ايه المقصود بالcough etiquette؟ زي ما قلنا ايه المقصود بآداب السؤال؟ ايه what is the evidence for covering the mouth and nose as a part of coughing etiquette? What is the evidence to support masking the patient as a component of the cough etiquette? What is the evidence to support segregating a patient as an element of cough etiquette? What is the evidence to support hand hygiene as an aspect of cough etiquette? What should the principle of cough etiquette be applied in a health and social care setting? When should the principle of cough etiquette be applied? What equipment should be available to support effective cough etiquette? Respiratory hygiene. ببدأ ان انا ارخص بقى اللي احنا قلناه في المحاضرة في شوية ستيب كده. المقصود بقى بالكاف اتيكيت از الايفيدنس فور كفرنج الماوس. نبدأ بقى نرخصهم بشكل مختصر. احنا شايفين هنا في السلايد دي الكاف اتيكيت، ان انا بحاول ان انا اعمل افويد
ترانسميشن اوف الانفكشن عن طريق ايه؟ عن طريق ان انا بعمل كابلنج للماوس والنوز، عن طريق ان انا بستخدم الابر سليف if there is no tissue available، عن طريق ان انا ممكن بستخدم الماسك لو انا هتنقل من مكان لمكان، لو انا في كلوز كونتاكت، لو في بيزي اريا. What is meant by cough etiquette respiratory hygiene؟ لو جينا نقول هنقول cough etiquette زي ما قلنا respiratory hygiene ممكن ان انا اعرفها according to NHS ان هي source control measure intended to contain respiratory excretion in order to prevent droplet transmission of respiratory pathogens in the healthcare environment, especially during seasonal outbreak of viral respiratory tract infection in the community. الcough etiquette ده شوية إجراءات وقائية أنا بحاول إن أنا أمشي عليها بحيث إن هي تمنعني دروبلت ترانسميشن وتحميلي الهيلث كير بروفايدر، تحميلي اني بيرسون، خصوصا أثناء فترات transmission of الانفكشن. What is the evidence for covering the mouth nose as a part of the cough etiquette؟ individual should cover their mouth. زي ما قلنا الأشخاص المفروض إن هم يعملوا cover للماوس والنوز with disposable tissue، وبعد كده اليوز دي تيشو المفروض ان هم يبداوا يتخلصوا منها بشكل مناسب appropriate disposable of contaminated tissue. The evidence to support masking patient as a component of cough etiquette according to NHS during seasonal outbreak or increased representation of viral respiratory tract infection. Individual exhibit symptoms of respiratory illness and especially those that are coughing or sneezing should be encouraged to wear appropriate surgical face mask, providing that it is clinically visible to do so and will be tolerated by the patient. بمعنى في فترات موسمية، في فترات في السنة بتبدأ إن هي الانفكشن فيرال انفكشن أو الفيرال ريسبيراتوري تراكت انفكشن تبدأ إن هي تزيد، والأشخاص بلاحظ إن هما بيبدأوا إن هما يظهر عليهم أعراض المرض، ويبدأ إن هما يحصل عندهم coughing sneezing. في الفترة دي أنا ببدأ أنصح الأشخاص إن هما يستخدموا appropriate surgical mask to prevent transmission of an infection. بعد كده what is the evidence to support segregating the patient an element of cough etiquette in common area of health and social care facility? Patient with respiratory symptoms should be separated by a distance of at least 1 meter 3 feet for asymptomatic patient where possible. أي شخص إن أنا ببدأ بقى لو أنا في مكان في هيلث كير، في مكان في سوشيال كير فاسيلتي، أنا لو في مكان وفي احتمالية إن هو يبقى في كلوز كونتاكت مع أي شخص، المكان مزدحم، ببدأ إن أنا أحافظ على ديستانس، أحافظ على مسافة كويسة، المسافة دي على الأقل تكون 1 متر 3 أقدام من أي شخص، سواء كان الشخص ده عنده أعراض أو شخص ما عندوش أعراض، بعتبره إن هو زي مصدر للإنفكشن، فأنا لازم إن أنا أخد احتياطاتي من أي شخص. Is the evidence to support hand hygiene as an aspect of cough etiquette? Hand hygiene should be performed by an individual after there has been any contact with respiratory secretion from blowing their nose, coughing, sneezing, or touching used tissue. لازم إن أنا أحافظ على الهاند هايجين بتاعتي، وإن هي تتعمل أي شخص المفروض إن هو يحافظ عليها الهاند هايجين بحيث إن هو يمنع transmission of الانفكشن. بعد كده هو should the principle of cough etiquette be applied in a health and social care setting. The principle of cough etiquette should be applied across all health and social care facility including areas that are the first point of contact for an individual: waiting room, reception room, outpatient clinic, and triage room area. بيقول لي ان اهم حاجه ان انا اطبق اداب السؤال ديت في مبادئها، اطبقها في الاماكن الهيلث والسوشيال كير فاسيلتي، الاماكن الصحيه، خصوصا الاماكن اللي هي فيرست بوينت اوف كونتاكت، اللي بيحصل فيها اتصال اللي بيحصل فيها اول اتصال، اول مقابله
زي مثلا ويتنج اريا، اماكن الانتظار. شخص لسه داخل المستشفى ممكن ان هو ينتظر في اماكن الانتظار. ريسبشن اريا، اماكن الاستقبال. اوت بيشن، عيادات الخارجيه. وترياج اريا. فعشان كده انا بنصح ان هو يحافظوا على الكاف اتيكيت خصوصا في الاماكن دي، لان هو ممكن ان هو يكون داخل محمل بالانفكشن من بره فينقلها لباقي الاشخاص في المنظمه الصحيه. When should the principle of cough etiquette applied? Cough etiquette should be applied to any individual, patient, visitor, family member, or staff exhibiting symptoms of respiratory illness at the first point of contact with the health and social care service. هل الكاف اتيكيت ده انا المفروض ان انا احافظ عليه بس للشخص المصاب، الشخص المريض؟ لا، بيقول لنا كاف اتيكيت المفروض اي شخص سواء كان مصاب او لا ان هو يبدا ان هو يطبقه، بحيث ان هو يمنع الترانسميشن اوف الانفكشن تو الاذر، وخصوصا الاشخاص اللي هم بدأ ان هم يظهر عليهم اعراض. What support is required for patient with restricted mobility or additional need in understanding cough etiquette principle؟ في ساعات في عندي بعض الأشخاص اللي هم restricted mobility، سواء كانوا هم كبار السن سواء أطفال، فأنا المفروض أعمل معهم إيه بحيث إن أنا أحافظ على الكاف اتيكيت؟ بيقول لي certain patient for example the elderly or the children may require assistance with containment of respiratory secretion. Patient who are immobile will require a receptacle handily at hand for the immediate disposal of tissue of used tissue and provided with hand hygiene facility. بمعنى ان انا اشخاص كبار السن الاطفال المفروض ان انا اوفر لهم زي الكحول بيست دراج، زي ان انا حاجات ان هم بحيث ان هم يقدروا يستعملوها في ايدهم، يطهروا بقى ايديهم بعد ما هي تلمس اي سطح غير مناسب، من غير ما ان هم يضطروا ان هم يتنقلوا من مكانهم. What equipment should be available to support the effective cough etiquette و respiratory hygiene؟ ايه بقى الاكويبمنت عشان انا احافظ على cough etiquette، احافظ على آداب السعال، احققها بشكل صحيح؟ ايه هي الاكويبمنت اللي انا بحتاجها عندي؟ أول حاجة بيقول لي الهيلث and social care setting should have supplies of tissue in common area. The waiting room and there should be adequate supplies of alcohol-based hand rub that can be used by any individual. بيقول لي إن في الهيلث setting في الأماكن الصحية المفروض إن هي توفر لي تيشو في الأماكن المختلفة زي الويتنج روم، الريسبشن روم، الاوت بيشنت كلينيك، المفروض ان هي توفر الحاجات دي. توفر لي كمان الكحول بيز، توفر لي كحول على الاقل يكون كحول 70%، بحيث ان هم الاشخاص يبداوا يطهروا بهم ايديهم لو ما فيش امكانيه للهاند واشنج. نو تاتش ووست السبيتاكل should be available to allow for the prompt disposal of used tissue. لازم الباسكت بتاعي ان هي تبقى نو تاتش، ان انا اقدر ارمي فيها اليوزد تيشو او الكونتامينيتد تيشو من غير ما المسها، بحيث ان هي متنقلش الانفكشن. alcohol based hand rub dispenser should be positioned based on risk assessment of fire ingestion and unintended use. لازم في المكان في الاماكن مختلفة ان انا احط بقى الالكحول بيست، احط عبوات للالكحول عشان الاشخاص يبداوا يستعملوها، بحيث ان هي تعمل كلين للهاندس وتعمل prevent infection transmission from one person to another. لو جينا نلخص بقى اهم نقاط الكاف اتيكيت، عشان احافظ على الكاف اتيكيت لازم اعمل ايه او ايه الستيب اللي امشي عليها. اهمها ان انا اعمل كفر للماوس والنوز وذ التيشو when coughing or sneezing. بعد ما اخلص الكونتامينيت التيشو اعمل لها ديسبوز، يبقى ديسبوز اوف التيشو after coughing or sneezing. بعد اي كحة سعال عطس لازم ان انا اعمل هاند واشنج والصب اند ووتر، مفيش صب ووتر متاح، ابدا استخدم الكحول بيست راب 70%. لو انا في احتماليه كروس كونتاكت او بيزي اريا اماكن مزدحمه، ان انا crowded area ان انا ابدا اعمل ويل للماسك if you are coughing or sneezing. شكرا.